السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناة سلام رندا ام هداية، ومرحبا بالاخوات اللي انضموا للقناة. كنتمنىكم تشجعونا وتبارطاجيو الفيديو باش هكا يوصل لكم الجديد. وفي نفس الوقت الصراحة الله فيديوهات ما بقاوش الاخوات كيطلعوا، كنتمنىكم تتعاونوا معنا وتعاونونا بحركة export باش هكا ان شاء الله يا ربي الفيديوهات يوصلوا عدد المشاهدة. راه عندي واحد المشاهدة الصراحة الله هبطات بالنسبة للظروف. وكنتمنى لكم تتعاونوا معايا باش هكا ان شاء الله يا ربي نعاودوا نطلعوا القناة، وكل واحد كيبغي القناة ديال الهداية كنتمناه يشجعنا ويعاوننا باش هيدا ان شاء الله يا ربي دائما نحط لكم فيديوهات باش يوصل لكم ويطلعوا فيديوهات ديالي. هنا كما سبقت لي وذكرت لكم سبقنا شاركنا الصراحة الله كيفاش كنقطعوا نص الطوق ديالنا، كيفاش كنقطعوا نص الطوق، ودابا كيفاش كنخدموا الحصيرة ديالنا. كما سبق لي وشاركت معكم هاد الخدمة د الحصيرة الصراحة الله كنخدموها في نص الطوق. نقدروا نخليو مثلا الحصيرة ديالنا simple ونقدروا نطرزوها ان شاء الله يا ربي. غنشارك معكم الخدمة، والفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم الطريزات اللي كيجيو للخدمة د الحصيرة، اولا نقدروا نستعملوا حتى البريد. هنايا عندي الغريزة الاولى، نحسب معكم الغريزات اللي عندنا في الطوق ديالنا. الغرزه الاولى، الثانية، الغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة، الغرزه 5، الغرزه 6، الغرزه 7، الغرزه 8، 9، 10، 11، 12، 13. اذا عندنا هنايا كما سبق حسبت معكم عندنا في نص الطوق ديالنا عندنا 13 ديال الغرزات. صافي دابا كنبقاو نخدم على داك 3 ديال الغريزات، ما كنزيدش. كما بالنسبة للاخوات تبارك الله ما شاء الله راه معلمين، راه حنا نتعلموا منه. بالنسبة للاخوات المبتدئين، بالنسبة لنص الطوق فاش كنكونوا قطعنا الطوق ديالنا ما كنزيدوش في العدد الغرزات، كنزيدو في الغرز قبل ما كنقطعوا الفي ديالنا ولا كنقطعوا الطوق ديالنا. يعني كنزيدو في عدد الغرزات قبل ما كنقطعوا في النص ديال الطوق ديالنا، كنزيدو الغريزات. اما باش كنقطعوا الطوق صافي كنكتفيو بديك العدد الغرز اللي عملنا من قبل. دابا انا هنايا غير كنمشي وكنجي وكنضرب في الثوب، اذا ما كنزيد ما كنقص، كنمشي على عدد الغرزات اللي عندي انايا ديك 13 غرزه، كنبقى ماشية على 13 د الغرزات. عندي 15 د الغرزات كنمشي على 15 د الغريزات. التليفون الكاميرا كتحرك ليا. صافي انا هنايا خدامه بالخيط مبروم على 3 طبعا. شو هكا كيبان لكم مع الكاميرا، كيبان لكم عدد الغريزات. اما الا عملتو على جوج كتجي الخدمة رقيقه، وفي نفس الوقت ما كتمشي مع التصوير. هي الخيط خبو ليا في هاد الغريزة هادي. كندخل الخيط في الثوب صافي. كنستمر لهاد الخدمة هادي، نزيد الطوق من خيط اخر جديد. كنجبدو هاد الخيط هذا الاول اللي حطينا. نضربو ثاني هنايا في الثوب، ما كنزيدش الخيط بزاف باش ما كتكملش ليش من هنايا. مثلا نقولوا هنايا باش كنزيرو الرنده بزاف كيجينا هاد الرنده من هنايا كتجينا في الثوب شابره بزاف. اذا نقولوا هنايا نقدروا نقولوا مكمشه، يعني خصها بلانشا باش تقدر تطلق، وانما الا رخفنا يدنا في الثوب ما زيرناش يدنا بزاف ما كيوقعش ديك المشكل هذاك. صافي دابا غنكمل هاد الخدمة هذه، يعني كما كتشوفوا معايا كنمشيو كنجيو حتى كنكمل الخدمة ديالي كاملة ان شاء الله. يا ربي فيديو السؤال اللي غادي يكون مور هذا. غادي نحط لكم الطريقة كيفاش كنطرزوا هاد الطريزه هادي او نخدموا bride على حسب. خلوا لي نتوما في ال commentaire واش بغيتو ال bride، شي طرزه بال bride او تجي خفيفة زوينة، او لا طرز رباطي. صافي كنكمل هاد الغرزات هادو اللي عندي هنايا. ها هما شفتوا.